السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني أخواتي، مرحبا بكم من جديد في فيديو جديد من قناتكم Success Keys، مفاتيح النجاح. إذا مرحبا بكم، معكم إبراهيم جمالي. أولا تتمة الفيديوهات ديالنا في لا فورماسيون ديال أوتوكاد. Aujourd'hui إن شاء الله تعالى on va entamer l'exercice concernant les types de papier. إذا اليوم غنعرفوا شنو هما les types de papier اللي عندنا اللي كنخدموا بهم. On va tracer sur AutoCAD هاد les papiers باش نترينيو شويه في اوتوكاد. داكوغ، اذا على بركه الله. دونك ليكزارسيس غيكون على هذا الشكل. في الاخر التتمه ديال ليكزارسيس غنلقاو هذه هي الريزولطا ديالنا. داكوغ، دونك اون فا تراسي ان شاء الله تعالى هاد. دونك كما كتشوفوا لا 0 ها هي فين هي، سا مارش. لا A1 لا A2 لا 3 لا 4 لا 5 لا 6 7 و 8. دونك ان شاء الله تعالى نشوفوا هادشي في اوتوكاد، سا مارش. اذا على بركه الله، اول حاجه اللي خاصكم تعرفوا هو ان الاكات باش نطراسيو بعدا اون فا شوازي. كاين بزاف لي ميثود، سوا بولي لاين سوا لاين سوا بولي لاين سوا طونغل، ولا كنخدموا بلي كوموند، سوا نخدموا به هاد ديسان سوا نخدموا بلي كوموند. باغ اكزومبل لاين نكتبوا ال اي اونتري ونطراسي، بالنسبه لبولي لاين بي او نطراسي، بالنسبه للريكتونغل ار ونطراسي، سا مارش. اذا اللي بغيتكم تعرفوا هو ان لي ديمونسيون ديال A4 شنو نبداو من A4 ونتموا غادي نطراسيو اللي من ورا A4 ولا قبل من A4. داكوغ، دونك نجي هنا نكليكي عليه. ها هي كتجيني هنا كما كيبان لكم. ها هي عندي كما ملي كنحرك هنا كيتشونجيو هنايا لي كوردوني ديال لو بوين اللي غادي نطراسي انايا، سا مارش. دونك غندخل بروميير بوين شنو هي بالنسبه نسيت ما قلتش لكم ان اول حاجه بعدا قبل ما نبدا الديسان ديالي هو نمشي لا فوي، نمشي لهنايا لي بارامتر ديال لا فوي اللي غنطراسي بها، نطراسي فيها وندير اوتيليزاتور دو ديسان ونمشي لونيتي نشوازي سميتو نشوازي باش نخدم. هاي ديجا انا خدام بالمتر او متر. داكوغ، تري امبورطون هاد البقا ديالي. اذا نرجع نبدا. دونك اول حاجه بالنسبه لا لارجور ديال A4 شحال عندي فيها 210، يعني غندير 0 210. وباش نفيروي بروميير كوردوني ندوز الاخرى كندير في الكلافي دوك الجوج اسهم. انا نصورهم نديرهم لكم في الفيديو. فوالا انا فيرويتو ندوز الاخر فيه 0 297. ça marche. اوكي، دونك نعاودوها. فوالا، دونك كندير فوالا. دونك نجي نكليكي الريكتونغل، نكليكي بروميير بوين وندخل لي كوردوني ديالي. دونك 0 210 بالنسبه ل A4 نفروييها وندوز ل 0 297 اونطري. فوالا كما تلاحظوا هذه هي A4. باش نجي نعرف واش فغي داكشي اللي درت غنجي لهنايا. دونك هنايا كنجي كنشوازي الكوطاسيون، فوالا الينيي ولا اونغيل ولا ولا سميتو الديامتر ولا الغايو. دونك كنمشي للينيير هو اللي عندي انا هنايا وكندير لو شوا ديالي. فوالا هاهي 210. وباش نعاود عقلوا على هاد لاستيش تاعي باش نعاود نفس لوبيراسيون اللي درت كنمشي في الكلافي البوطون اللي طويله كنكليكي عليها كتعطيني نفس. فوالا اكسيون هي هادي، سا مارش. دونك بغيت نكتب تكست كنجي نكليكي هنايا. فوالا كنعاود نكليكي. فوالا نمشي نكتب الاكاد ديالي. فوالا اكاد، سا مارش. ندير اونطري، ما نديرش اونطري نجي نكليكي برا، سا مارش. هنايا بغيت نصغر ليشيل، بغيت نصغر ليشيل اش كندير؟ كنجي كنكليكي ندير كوموند. غتشوفوا هنايا لي كوموند راه كيبانو. ندير او اش، او اش كطلع لي اشال. ندير اونطري ياك، نمشي نكليكي في البلاصه ديال سميتو البلاصه اللي ياخذها هي الروبير هي هادي، وندير شحال باغي نصغر. ندير النص ديالها ولا ندير 0.3 اونطري. فوالا ها هي صغارت ليا. فوالا كما كتلاحظوا. اذا فوالا انا طراسيت بروميير بابي A4. بغيت ندير لا A3. شنو هي لا A3؟ داكوغ، شنو هي لا A3؟ هي الدوبل ديال A4. دونك ندير كوبي. كوبي كيفاش كندير كوبي؟ سوا كنجي لهنا، انا راه ما كنخدم بزاف بلي كوموند
دونك نسيت كاع على هاد سميتو لي سامبول اللي كيكونوا هنا. فوالا ها هي كوبيي، نجي ندير كوبيي، نجي هنايا داكوغ. نقدر نخدم وسط منها، ça marche. نقدر نخدم وسط منها، ندير سوبريمي، نعاود نجي ندير كوبيي، نسيليكسيوني هاديك الأكاد، ندير أونطري. فوالا هاني دوبليتها ولات أ3، هادي هي أ3. ونجي ندير هاد التكست بغيت نكوبيه، كاين سوا نسيليكسيوني. هانتو لاحظوا معايا ثاني واحد لاستيس آخر، بغيت نسيليكسيوني باغ إكزومبل هاد التكست ياك، سيليكسيوني التكست. إلا شديت هنا، لاحظوا إلا شديت هنا ومشيت بحال هكا، أي حاجة جيت فيها دو دغوات أ غوش، أي حاجة شديت فيها راه كتسيليكسيوني، ça marche. ندير إيشاب باش نانولي. لاحظوا إلا مشيت دو غوش أ دغوات كيبان مكتسيليكسيونيش حتى كنسالي لوبجي ديالي. فوالا لوبجي ديالي هي الأكاد، حتى حاجة متسيليكسيوناش، ça marche. نعاود لوبيراسيون، هاهي كلشي كيتسيليكسيونا هنايا، حتى حاجة مكتسيليكسيونا حتى كنسالي سيليكسيوني لوبجي، ça marche. دونك بغيت أنا الأكاد نسيليكسيوني الأكاد، بغيت ندير ديبلاسي ندير كوبيي، سوا كتجي لهنايا تبان لك ها هي كوبيي، فوالا كتحطها، ولا كدير كوموند، كدير كوبيي سوبريميها باش تبين ليكم، ندير الكوموند سي بي اونطري، فوالا ها هي، ça marche. ونجيو نموديفي نكليكي دو فوا وندير أ3. من بعد اش عندنا من ورا من ورا أ3 عندنا الأ2. الأ2 هي الدوبل ديال أ3، ندير كوبيي اونطري ونطلع، فوالا ديال أ2 نفس الشيء، كوبيي ونطلع، هادي الأ2. الأ1 هي الدوبل ديال داكوغ، هي الدوبل ديال أ2، فوالا دونك كوبيي، فوالا دونك هادي هي هادي هي الأ1. والأ0 شناهي؟ الأ0 هي الدوبل ديال الأ1، ça marche. هي الدوبل ديال الأ1، نجي هنا نكليكي فوالا ديال أ0، ندير كذلك حتى هي ريكتونغل، نسيليكسيوني هاد لو بوين وهاد لو بوين، فوالا باش كيولي تيليكسيوني لوبجي كامل، ونكليكي وندير أ0. فوالا دونك أنا حاولت نطراسي ليكم لي بابي كاملين اللي عندي. دونك ومن هنا كتبدا تعرف. باقي ليا يا ربي، باقي ليا الأ4، الأ5. دونك الأ5 هي النص ديال الأ4. دونك نجي لهنا، فوالا ها هي النص كتبان لك لو ميليو. إلا ما عندكمش مأكتيفيا كتجيو لهنايا، فوالا ها هي هنايا سميت هادي curseur d'accroche au point de référence. كتكليكي عليها وكتمشي تختار داكشي اللي بغيتي. لو ميليو ها هي ديجا عندي مكروشي، إلا جيت حيدتها راه متبقاش تبان ليا، كنجي نكليكي عليها كتولي تبان ليا، ça marche. دونك نجي ندير لو شوا ديال الريكتونغل، نمشي لأو ميليو، نكليكي عليه ونهبط للديرنيير بوين، فوالا دونك هادي شناهي؟ هي هي الأ5، داكوغ. دونك نقص من لي شيب ديال الكتابة، دومي ديبلاسي. دابا ندوزو للنص ديال الأ5 شناهو؟ هو الأ6، ها هو، ها هي، فوالا هذا هو الأ6. أ6 داكوغ. دونك والنص ديال الأ6 اللي هو الأ7، ها هو الأ7، ça marche. والنص ديال الأ7 اللي هو الأ8 ها هو الأ8. نقص الشيء، فوالا الأ8، فوالا ça marche. دونك كيما كتلاحظوا حيت هاد فوالا كيما كتلاحظوا أنا ساليت دونك لي تيب دو بابي كاملين اللي عندي.
دونك فاش غنجي لهنا ليكزيرسيس كيما كتلاحظوا، دونك ها هي الA8 الA7 الA6 الA5 إكسيتيرا. ça marche. دونك باش نعرف أنا لي كوطاسيون ديالي، دونك يكفي أنني نجي لهنايا كوطاسيون ونشوف ها هي. دونك ها هي 0.840. دونك هنايا بالنسبة للطول ها هي فوالا 1m18. ça marche. بغيت نعرف مثلا الأ3 شحال فيها، كنجي لهنا يكفي أنني نجي لهنا سيليكسيوني ديال الأ3 ديالي ونسيليكسيوني لا لارجور ديالها كتكون نفس لا لارجور ديال الأ4. ça marche. وبغيت لا لارجور ديال الأ4 كيما العادة فوالا نجي هنايا. هادي هي الكوطاسيون ديالي. دونك نتمنى أنكم تكونوا بغيتو تطلعوا لي كوطاسيون كاملين غنطلعوهم. دونك سمحوا لي نعاودهم، طلعوا لي كوطاسيون كاملين باش كلشي يكون عارف. فوالا دونك الأ5 الأ4 الأ3. دونك الأ3 الأ2 مع الأ0 كذلك ثاني هنايا سوبريمي هادي. دونك نجي لهنا بالنسبة لي لونغور أ8 كما كتلاحظوا عندك نفس الأ8 مع الأ7 نفسهم بالنسبة للونغور أ6 فوالا. أ5 نفسها بحال أ6 أ4 هي هادي نصغروها شوية فوالا. دونك عندنا الأ2 هي هادي مع الأ1 ثم الأ0 كما كتلاحظوا هي هادي. ça marche. هادي البريزونطاسيون غير باش من بعد نهضروا على البريزونطاسيون، من بعد نشوفوا الطريقة كيفاش. دونك كما كتلاحظوا هي البريزونطاسيون بيان بريزونطي. دونك بلا ما نديرو لي كولور ولا نديرو اكزومبل ديال لي كولور ça marche pour ne pas perdre de temps باش ما نطولش عليكم. دونك نجي للوبجي باغ اكزومبل نمشي لأ8. إذا باش ندير نطراسي الكولور ديال نعمر الكولور ديال الريكتونغل اش غادي ندير؟ غادي نجي سيليكسيوني أ8 ونمشي لهنا. شنو هي هادي؟ هي الغراديون داكوغ. كليكي عليها نجي سيليكسيوني لوبجي ديالي هو هذا ديريكتومون طراسا. ça marche. بغيت نبدل الكولور راه كتجي هنايا كتبدل الكولور، تعاود سيليكسيوني تبدل الكولور. ça marche. باينة. نعاود نجي هنا سيليكسيوني لوبجي ديالي كونطري ندوز للاخر نجي نسيليكسيوني لوبجي ديالي نبدل الكولور اكزومبل اونطري نجي مثلا أ6 نبدل الكولور حتى هي اكزومبل اونطري نجي لأ5 نبدل كولور ميم شوز نسيليكسيوني لوبجي نبدل الكولور اكزومبل اونطري. دونك نمشي لأ4 نسيليكسيوني لوبجي ديالي لا. دونك هنايا دونك سنطراسي واحد الريكتونغل أنا طراسيتو. دونك نمشي نسيليكسيونيه أو نسيليكسيونو ونشونجي الكولور ديالي جو سي با ندخل مثلا الخضر نديرو هو ألاغييغ باش يبان ليا داكشي لاخر. كتجي هنايا دونك كدير اوردر دو تراسي ها هي بلاسي أو بروميير ولا بلاسي أون أرييغ فوالا لاحظتو. دونك نمشي ميم شوز نمشي لأ3 أ2 ولا لأ3 ولا ندوز عليهم كاملين باغ اكزومبل نجي لهنايا فوالا. من بعد نمشي لأ3
دونك كيبان لكم مطراسيش، أنا نعاود نطراسيه. فوالا كيما كتلاحظوا. دونك نمشي نفس الشيء لأ0، هو طراسة كلو. دونك غادي نديرو حنايا نفس العملية ديالهاش، غنديرو اون اغيير. دونك راه هو ديجا جا وقيلا اون اغيير. دونك نمشي اوردر دو تراسي اون اغيير. فوالا كيما كتلاحظوا هو بان اون اغيير. دونك كيما كيبان لكم تقريبا راه كلشي سالينا. Ça marche. Donc j'ai le présentation. Ça marche. دونك نتمنى تكون هاد ليكزارسيس عجبكم، نكونوا عرفنا لي ديمونسيون ديال شاك بابي ديالنا باش نعرفو باش نتعلمو مزيان. Ça marche. دونك نتمنى يكون هاد الفيديو فاتكم. ديروا هاد ليكزارسيس، انا نحط البي دي اف، نحط هاد ليكزارسيس في ديسكريبشن. دونك ما تنسوش تابوناو وديروا بارطاجيو وديروا جيم كذلك باش تشعل الفائده، وبارطاجي لانفورماسيون. دونك ما نخلوهاش محصوره علينا. في الاخير نقول لكم السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته، الى فيديو جديد ان شاء الله تعالى، والله يعاونكم.